مع العمل إذا كنت تعاني من آلام المفاصل وأوجاع في الرقبة وأوجاع في الظهر وعندك شد عضلي كبير منتشر في جميع عضلات جسمك. اليوم جبت لك وصفة سحرية بسيطة سهلة التنفيذ والتطبيق وببلاش، ببلاش يعني مجانا. معقولة دكتور؟ معقولة ونص. وتابع الفيديو. مرحبا متابعينا الاعزاء ومشاهدين جدد، معكم دكتور فراس العلي، احييكم اينما كنتم على قناتكم الطبيه. ملايين الناس تعاني من اوجاع الظهر والمفاصل. اليوم جبت لك منتج يساعد على التخفيف من هذه الالام وتحسين صحتك، يستطيع ان يستعمله جميع الناس وخاصه الناس اللي ما عندها قدره ماليه، لانه رخيص جدا ولكن للاسف لا يتحدث عنه وعن فوائده وعن استعماله الاطباء. ليش يا ترى؟ اكتب لي بالتعليق. اليوم اتحدث عن استعمال منتج ملح البحر في التخلص من آلام وأوجاع والتخفيف منها، أوجاع الظهر والمفاصل. طبعا الكثير منكم يسألوني وخاصة اخواني العرب المغتربين في اوروبا، العرب في المانيا، العرب في امريكا، بسبب الضغوطات النفسية الكثيرة اللي احنا نواجهها، وطبعا الاجواء المتقلبة وخاصة في فصل الشتاء وعند قدوم البرودة. طيب شلون يساعد ملح البحر على التخلص من هذه الأوجاع والتخفيف منها؟ طبعا هذا لا يغنيك عن استشارة طبية في بلدك والتعرف على حالتك الصحية. خلينا ندخل بالموضوع بطريقة سريعة. نستعمل ملح البحر عن طريق عمل مغاطس مع المياه الدافئة. طب شلون الفوائد؟ خلينا نتعرف عليها بطريقة سريعة. ملح البحر يساعد على التخفيف والتخلص من الالتهابات، 1. 2. ملح البحر يساعد على استرخاء العضلات. 2. 3. ملح البحر يساعد على التخلص من التوتر. زين، إذا تخلصنا احنا من الالتهاب، خففنا من الالتهاب، خففنا من الأوجاع، يخفف من الألم، صار استرخاء في العضلات، هذا يساعد على تحسين الدورة الدموية، تنشيط الدورة الدموية، استرخاء العضلات، يساعد على تدفق الدم بانسيابية، وإذا تدفق الدم بانسيابية يعني يصل الدم لمساحات أكبر في جسمنا ولأعضاء مختلفة محملا بكمية كافية من الأكسجين، وهذا يساعد على تجديد طاقتنا، تجديد صحتنا، تخلصنا من السموم وجميع هذه الأمور. وحتى عندما تحس أنه كثير منا يعاني من مشاكل الدوخة والتعب والإرهاق وكأنه فاقد الطاقة، هذا بسبب عدم وصول الكمية الكافية من الأكسجين لأعضاء الجسم وخاصة للمخ، وطبعا لزوجة الدم المرتفعة، هذا أيضا يساعد على التقليل من وصول الدم لهذه الأعضاء. فهذه الأمور كلها وملح البحر يساعد على تنظيم جميع هذه الأمور والتخلص من هذه المعاناة أو التخفيف منها. طبعا يوجد أيضا فائدة كبيرة جدا لملح البحر، هي أن تخلصك من الطاقة السلبية. إذا تحس أنه حالتك النفسية تعبانة، عندك اكتئاب، محاوطينك ناس سلبيين، هذه الأمور كلها، فهذه المغاطس أيضا تساعد على التخلص من الطاقة السلبية. طب دكتور شلون نستعمل ملح البحر؟ نقوم خلط ملح البحر بالمياه الدافئة بالحمام. طبعا يوجد بانيو، للأسف في أوروبا يوجد مشكلة بهذا الموضوع، أنه مو كل البيوت تكون تحتوي أو يوجد بها بانيو، فسوف أتكلم شلون إذا ما عندك بانيو تستعمل ملح البحر فيما بعد، الآن في آخر الحلقة. البانيو، إذا عندك بانيو نجيب نعبيه بالمياه الدافئة، بس مو تغلي نار وشرار وتكون حارة جدا، لا، تكون مياه دافئة جيدة يعني تقدر تقعد بها، مو تكون حارة جدا. تضيف من كوب إلى كوبين من ملح البحر لهذا البانيو، لهذه المياه، وتخلطها بيدك وتجلس بيها، تحاول انك جميع جسمك لحد رقبتك تغطس في هذا المكون او هذا الخليط من المياه الدافئة او ملح البحر. طب ما هي المدة دكتور؟ من 15 دقيقة الى 20 دقيقة تقعد بهذه المياه، تحاول تسترخي قدر الامكان. هذا يساعد على تنشيط الدورة الدموية، تخفيف الآلام، تخفيف الالتهابات، حتى للرجال يساعد على تخفيف الالتهابات إذا يوجد التهابات بالبروستات، أيضا هذا يساعد، ينشط الجسم، يسترخي العضلات، له فوائد كثيرة جدا كما ذكرتها سابقا. تقعد لك من 15 إلى 20 دقيقة، وبعدها تقوم بغسل جسمك بمياه عادية بدون استعمال لا شامبو
ولا أي نوع من أنواع المساحيق أو الصابون أو هذا الشيء، بس تنظف جسمك بالمياه الفاترة العادية. طب راح يسأل سؤال يقول لي دكتور إذا أنا أعاني من ارتفاع ضغط الدم، طب هل أقدر أستعمل ملح البحر؟ ملح البحر بهذه الكمية للبانيو بمياه كبيرة لا تؤثر على بشكل عام، حط لي تحتها 3 نقاط، على ارتفاع ضغط الدم، يعني ما تزيد ضغط الدم، لأن امتصاص الجلد لهذا الملح ما يكون بكميات كبيرة. ولكن عزيزي المشاهد، هذا لا يغنيك عن استشارة طبيبك في بلدك للتعرف والتأكد من حالتك الصحية، وخاصة طبعا إذا كنت تعاني من مشاكل في القلب. فقبل جميع استعمال هذه النصائح يجب عليك أن تستشير طبيبك، ومو بس بهذا الموضوع، في كل المواضع. طيب يوجد سؤال آخر يقول لك دكتور ما عندي بانيو، احنا بأوروبا مو كل البيوت بها بانيو، طب شو أسوي أنا دكتور؟ يوجد حل، يعني نبسط هذا الموضوع أحسن من لا شيء، هو عن طريق عمل هذه المغاطس في سطولة مي أو دلو من المي. تجيب دلو أو سطل، كل واحد بلهجته، سطل من المي أو دلو من المي، تعبيه بالمياه الدافئة، تحط فيه كمية بسيطة يعني 100 جرام من هذا الملح أو 150 حسب الدلو اللي عندك بمياه فاترة، وتخلطها نفس الشيء، وتحط جريك بيها وتقعد هم نفس الشيء من 15 إلى 20 دقيقة تغطس جريك بهذا المغطس. هذا أفضل من لا شيء. أيضا يساعد على تحفيز الدورة الدموية، تحسين المزاج، الاسترخاء، ولكن طبعا أفضل أنه يكون بالبانيو. بهذه الطريقة البسيطة وباستعمال هذا الملح، طبعا لا تجيب من النوع الغالي، جيب من أرخص الأنواع. طب ما هي الفترة كم مرة أعمل هذه المغاطس دكتور؟ يمكن عملها من 10 مرات إلى 15 مرة. إذا ما تقدر، يعني صعب عليك كل يوم، ممكن تسوي باوزة أو فترة استراحة بين الاستعمال، يوم، يعني يوم ورا يوم، أو حسب إمكانياتك الوقتية. يجوز ما عندك وقت أنت كل يوم أو يوم ورا يوم، أنت تشوفه، لكن الأفضل يكون كل يوم، أو بس يكون فترة استراحة ليوم واحد فقط. طبعا تكلمت إنه ما يكون أغلى الأنواع. انشروا هذه المعلومات إخواني الكرام للناس البسطاء اللي ما عنده إمكانية مالية، لأن للأسف مو كل الأطباء ينطي هذه المعلومات المبسطة لأن سعره رخيص. فأنت تقدر تكتب لي بالتعليق ليش الأطباء ما ينصحوا بأشياء تكون رخيصة الثمن. وإلى الحلقة القادمة، أحبكم بالله، وإلى اللقاء.